نايمين بيبقى في نوع من انواع الشخير. ربما البعض بياخد المساله دي بشكل عادي، انما بيقال ان الشخير اثناء النوم بيعرض 60% من الشباب للسكته الدماغيه في منتصف العمر. لقيت الخبر فيه قدر من الخطوره او نريد قدر من التحذير، فقلت ان ده مهم، خاصه انه بنبقى تعبانين او يبقى عندنا مشاكل كتيره جدا، فده بيحصل حتى يعني الحقيقه علشان ما ناخدش المساله باستهتار. على التليفون معي الاستاذ الدكتور هشام الشراقي، استاذ المخ والاعصاب. دكتور هشام اهلا وسهلا بيك. اهلا بيك يا استاذ، ازي حضرتك؟ ربنا يخليك دكتور هشام. هل فعلا صحيح ان 60% من الشخير اثناء النوم بيعرض ناس للسكته الدماغيه؟ في الواقع الموضوع لما نيجي نتكلم ونقول الشخير فاحنا اتجاهنا لزمايلنا واساتذتنا في الانف والاذن. والشخير عباره عن حاجه بسيطه، فبالتالي مش هنتكلم بقى ونهول، ده الطبيعي اللي مشهور ما بين العامه. لكن فعلا راي سيادتك ان الامر كبير جدا ومهم، ان الشخير عباره عن انقطاع مؤقت لتدفق الهواء اللي حضرتك جسمك عايزه ومحتاجه، فبالتالي بيحصل ليه تداعيات خطيره على حاجتين اهم عضوين عند سيادتك، ايه؟ القلب والمخ. فبالتالي بيحصل نقص في الاكسجين اللي ممكن يؤدي لمشاكل للسكته الدماغيه، ده لو اتكلمنا على اقصى ضرر. لكن لو تحدثنا عن شيء بقى مذهل ممكن يصيب اطفالنا بقى يا فندم وشبابنا اللي بيتعلم انه احد اسباب الفشل الدراسي. تخيل حضرتك الفشل يعني ايه يا فندم؟ الدراسي. بمعنى بص حضرتك، لما بيجي طفل ونعمل له تقييم ونلاقيه ذكي وشاطر وجميل، بس الام تقول لي ده ذكي بس في الدراسه الولد ضايع مني، انا بذاكر له ومش مركز مش منتبه، بينسى يا دكتور. احد الاسباب ان هو عنده شخير او ما بينامش كويس، او ان الام نسالها سؤال مكر ونقول لها هو ابنك بينام بالنهار كتير؟ بيطلب ينام كتير، عشان ده خصوصا في الطفل او الشاب الكبير شويه اللي بينام لوحده ومامته مش عارفه مثلا بيشخر ولا ما بيشخرش، فنسال سؤال خبيث، هو بالنهار بيطلب ينام كتير يا فندم؟ لان الشخير من اعراضه ان الشاب او الانسان بيحب ينام كتير لانه ما نامش، حصل في ارق وتوتر، فبالتالي التركيز بيقل معاه. تخيل حضرتك اقصى اليمين واقصى الشمال من سكته دماغيه. وبالتالي دكتور هشام، هل لتلك الظاهره علاج؟ يا فندم، احنا لازم نجري ورا السبب. يعني حضرتك بنشوف الشخص اللي قدامنا هل بيعاني من عنده مشاكل انه بيدخن، هل الشخص اللي ايوه قدامنا يا فندم بيشرب مسكرات زي في الغرب مثلا، هل الشخص اللي قدامنا عنده بيعاني من السمنه؟ يعني كل الحاجات دي ممكن تؤدي الى الشخير. انا اسف بس في نقطه، بس ما ننساش اطفال السيريبرال بالسي او الشلل الدماغي، الاطفال اللي عندهم اوريدي نقص في الاكسجين وعندهم موضوع الوهن في الجهاز التنفسي العلوي، فده بيعاني من الشخير، ممكن يضيع طيب ثانيه. دكتور هشام، العلاج هنا بيبقى عند حضرتك وعند اساتذه انف واذن وحنجره؟ هنا بقى بنتشارك يا فندم، بنتشارك، نبحث عن السبب ونتشارك فيه. نقول والله زور انف واذن وحنجره وبعدين تعالى شوفني. اشكرك شكرا جزيلا دكتور هشام، شاكر فضلك يا فندم. الحقيقه وزاره الشباب والرياضه طلعت قرار الان منذ قليل اعلنت فيه انتهاء المهله القانونيه المقرره لقبول الاستقاله المقدمه من مجلس اداره نادي الزمالك لتصبح الاستقاله نهائيه، وقررت الجهه الاداريه تعيين الاستاذ عماد البناني مديرا تنفيذيا لنادي الزمالك بدلا من حسين موسى الذي تم تعيينه ضمن اللجنه الثلاثيه. الحقيقه يعني ولم يمر اسبوع على السيد حسين موسى. معي على التليفون السيد عماد البناني المدير التنفيذي الجديد لنادي الزمالك. عماد بيه اهلا وسهلا بحضرتك.